طلع وراي ولا كنت تعرف جاي يغسل السيارة. شنو تراقبني؟ شلونكم حبايب قلبي؟ نورتوا ام هذا ال vlog من ال car wash. جيتكم هنا اغسل السيارة كالعادة. السيارة filthy راد لها غسله، فقلت اجي اغسله. جعفر طلع وراي بالصدفة. وهياته جعفر vlog اجى طبق بصفي، يعني ال vlog راح يصير نار. 1 2 فادي وجعفر. ويا هلا بجعفر، كنت وراي. شنو هاي الصدفة الحلوة؟ اي دا اغسل السيارة وشفت سيارتك. الله، شلونك المتابعين شلونهم وياك؟ دا يخلون like لو لا؟ حطوا لنا like، خلوا like شباب، كتبوا لنا comment حتى نستمر، حتى نستمر. الطيارة ادري بينكسر بسرعة اذا ما تخلون like. اكيد قريت هواي من تعليقاتكم بالفيديوهات السابقة تحجون على الشفقة، فغيرت الشفقة جبتها من تين شوز ب 10 دولارات 10 bucks. اللي يحب يشتريها روحوا بصف شغف، موجود تين شوز ب 10 دولارات. okay، هاي دعاية بعد شو تريدون. وبالنسبة لل haircut راح اسوي لي تسريحه جديدة ونسوي reveal ان شاء الله. خلينا نبدي بالفيديو جديد. رقم الجديد، رقم جديد باسمي جعفر. vlog جعفر. هاي شنو vlog؟ ايه حطني بال vlog. يابا جعفر سووا له follow اذا ما تعرفوه، واذا تعرفوه لا تسووا له follow. وقعت وقعت. يلا وين؟ اروح كافي. خلينا نبدي ال journey الجولة. سوي جيتسو جيتسو. okay، شوفوا لي هذا المور وورلد يبيعون هاي الريزرات الجبلية. بس احنا طالعين نكمل الجولة بعد الغسيل. طبعا اليوم الجو كلش حلو، مو مثل كل مرة bipolar قالب علينا وتعرفون يعني مطر، غيم، شمس، هواء. لا، اليوم الشمس منورة مثل وجوهكم الطيبة، فراح يكون ال vlog كلش حلو. لكن بنهاية ال vlog بالليل راح تصير الفوضى والكوارث والهوسه الاكشن، فخليكم متمسكين بالفيديو ومتابعين. okay، واللي ما مشترك دا اشوف هواي ما مشتركين، تعالوا سووا account واشتركوا وفعلوا الجرس حبايب. هسه شمرت روحي بال eight freeway حتى نروح نديح هسه ال daytime vibes، بعدين ننتظر ال night time vibes. شوفوا هاي المازدا نفس سيارتي حمراء ما شاء الله حلوة. المهم نرجع للموضوع، فخليكم متابعيني يا روحي يا بعد روحي يا قلبي يا كبدي. وشوفوا لي هذا ابو الماطور الجاي يسوي يمنى يسرى يمين يسار مثل ساجد عبيد. الله عليكم مو كوميدياني والله، اونسكم والله، انا احبكم واعرف انتم تحبوني، واذا ما تحبوني اخليكم تحبوني بعد. وهذا هو المشهد مالتنا اللي احنا دائما نصوره انا وجعفر، مشهد الفيلم مال Heat. يظهر انه اكو ازدحام بالرجعه، ال eight east قافله. شوفوا لي وين ما شاء الله. حبايب اجيت السبراوتس وباعوا جعفر، وين ما اروح وراي. شنو حاط GPS؟ بس قولي حاطط GPS AirTag بسيارتي؟ ليش؟ ما اعرف ايش احس انه انت تتبعني. هاي شلون مبرك bro؟ تحكي على العالم منا وتقول شلون مبركين وباع انت شلون مبرك. اخيرا دخلت مدينة الكهون، راح اروح اكل من مطعم سراي. تعرفون ال daytime يعني الظهريه والعصريه ماكو شيء نسوي، فتبدي حياتنا night life بالليل. فهسه وراها راح اوريكم ايش راح يصير. جعفر جاي يشتغل فما اريد اسوي disturbing يعني واخذ وقته ضايقه، فخليته يشتغل ورجعت للكهون هنا. راح نروح ناكل هسه، وراها ننطلق لل downtown، نشوف كوارث، نشوف فيضانات، ممكن مطر، طلقات، اي شيء اصور لكم يعني عركات. فخليكم وياي، الليلة راح تكون كلش كلش مثيره. واخيرا وصلت. ناري ناري، مشغلي لك اغاني عراقيه. والله مطعم كلش رهيب، شوفوني فارغ، خلصوا كل شيء ما عندهم، جيت متاخر يابا. يلا نروح next restaurant. Many, many minutes later. اذا قررت اجي على بامبونز يم نجوان الحنين، تحياتنا الهم. عنده هاي ال food truck يسوون برجر بيها، فتعالوا هنا على همشه، اللي يحب يجي موجودين ام همشه وقرنق هيلز. يلا خلنا نطلب. طبعا هاي المنيو مالتهم، الشيء اللي يتميز بالبرجر انه مكبوس sealed، فلا ينشب منه شيء ولا المايونيز، هاي الشغلات كلها ما راح تطلع لانه مغلوقه، تفهمون شلون؟ فهسه راح تشوفوها. يا هلا بنجوان. حبيبي الف هلا. شنو هذول؟ هاي الكوبا bites الوان، هاي بيها فستق حلبي وهاي بيها رمان. ضوقنا. جبن تدلل عمي، اكو شايف هيك كبر لفه. ايوه مكبوسه. طبعا ها اكو شغله يتميزون بالشيبس جوا ويا ال fries، شوفوا. وهاي هي البرجر، برجرايه ومختومه، ايش قد حلو والله. شغلك حلو خرافي. نظافه، نظيف، مرتب، شغل معدل. عمي انت نجوان الحنين هم مطرب وهمنا فنان وهمنا طباخ ومبدع. احلى ناس، احلى متابعينك، الف هلا بيهم. حبايب حتى الريزو موجود، الطريقة العراقيه. الريزو مالتنا air fried chicken، يعني لا دهن لا قلي لا هاي، يعني بال air fryer. هذا الريزو مالتنا بس نشوفكم، هذا بامبانز ريزو، هذا البامبانز ريزو، وهذا البامبانز الريزو العادي. احنا البامبانز ريزو مالتنا يتميز جبن corn. هذا الريزو العادي مال العراق بس ما يريد وصاصات هو ال customer. هذا الريزو مالتنا اللي احنا نسويه اسمه بامبانز ريزو. عاش. شوف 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 شوف، نحط عليه شنو؟ شيبس الدوريتوس. شوف لي الدلع. عاشت ايدك، جوعتني شوقتني. يلا نجوان وين اللفة مالتي؟ اجا وقت ال unboxing. تفرج حبيبي، sealed مقفولة مختومه ايضا، يعني الشغل المرتب. لقمة الملك. wow كلش طيبة. يلا بركم تعال بسرعة قبض. حتى ال fries طيب والله. طيب good قدامك. يلا حبيبي حبيبي. هذا مارفين. السلام عليكم شباب. احلى واطيب قلب عنده، اعرفه من زمان. حبيبي تتذكر ايام الديمه؟ ايام الجيم، نطلع ايام الجيم. شد؟ اي شد ابو النظيف. شد ابو النظيف ايام وسام شولاغ. احلى وسام شولاغ. I love you baby وسام شولاغ. هسه نرجع كلنا للجيم ان شاء الله. كلنا العراق يابا، كلنا العراق. وهسه اجى وقت اخذكم الى ال downtown حتى اشوفكم ال night life. هاي وصلت ال downtown، فركت السيارة، شوفوا لي كمية ال heat. قبل الجولة ناخذ الماتشا وننطلق. يلا. Two vlogs at the same time. Two vlogs at the same shit. Yep، هذول vloggers هم يجون ب downtown. يا بابا هذا حلاق متنقل. هذا الباص دمرني، party bus اسمه. يسوون بيه الحفلات وبيه حتى stripper pole، كل شيء بيه. تعرفون شلون؟ يعني عبارة عن حفلة كبيرة بداخل باص. اكبس اكبس. شوفوا حبايب قلبي، وقفوا لهذا لانه ضرب red light، ضرب الاشارة. Middle East, Iraq. Heard the accent. Yeah. Welcome to San Diego. Thank you boss. وقفوا لانه ضرب اشارة، وهسه راح يشيكون على سيارته، فتحوا ال bonnet، ينامون جواته، يشوفون اي شيء مزوده، ليش ناصية، ممنوع. عندهم هواية شغلات اسمها regulations. هذول هم رجال القانون، الشرطة، فجاي يطبقون القانون عليه لانه سيارته مخالفة بيها هواي شغلات، وايضا ضرب هاي الاشارة لهنا، وهاي كلش خطر خصيصا بال downtown. حبايب قلبي شوفوا لي هذا ال rim على هاي ال Cybertruck وشلون مسويها تعديل خاص، باعوا اللون، ما اعرف شنو اوصف لكم. Wow، حتى ال wheel شلون من تريد تفتحه. يعني شلون اقول لكم، 12 span، 12 تقدر تفتحه. صراحة هاي اول مرة اشوف هيجي تسلا Cybertruck مقعدها. بالانجليزي اكو كلمة من يتغزلون بالسيارة يقول لك that shit is hard. صدق that shit is hard bro. ما اعرف شنو صار بالضبط، بس هاي المرة ساد الطريق على هاي السيارة، ويمكن اكو شيء صار، يعني ممكن اكو حادث وهاي المرة تريد تطفر من السيارة، فسادين الطريق وذول الشرطة اجوي. ما اعرف شنو صاير. wow، تشوفون الكوارث والفوضى اللي تصير ب downtown. او حسب ما يقولون ذول الشخصين انه هاي ضاربه سيارتهم وطافره، وهي همزين ساده عليها الشارع، وقدام الشرطة ما يهتمون، دا تريد تنهزم، فراح يعطوها مخالفة كبيرة وممكن ياخذوها للسجن. دا يكتبوا لها غرامة وايضا مخالفة لانه دا تنهزم، وما يصير، هذا قانون مذكور، hit and run، ما يصير واحد يسوي هاي الجريمه. لا، والشيء الصلف انه قدام الدوريات هي ما تهتم ودا تريد تنهزم، وكل شيء اكو هنا شرطه و hit. المهم تابعوا، راح تصير احداث اقوى ان شاء الله. live from the scene، العركه وقفوها قوات الشرطه، وهذا واحد من الشرطة المتخفيه، يظهر انه هذا الشخص drunk، يعني شارب. هاي جو الشرطة ال hit، حتى هاي البنية المس همين صعدوها بالسياره، اخذوها الشرطه. هذا مشتبهين به ممكن عنده سلاح، لانه صارت مشكلة كلش كبيرة وسحب سلاح، ما اعرف شافوه الشرطة وما اعرف شنو الموضوع، فانتبهوا. شوفوا حتى ال TV يجوي. هنا عندنا رادار عند هذا الشخص يتابع الطيران بالجو. هاي الطيارة هي فوق ودا يطلعوها بالتليفون شلون دا تمشي، يتبعوها. عركة كلش كبيره. شوفوا هنا كبسوا ذاك. It's hot، يعني كلش الحرارة جاية، الشرطة بكل مكان، ألقوا القبض عليه. هاي الشرطية، تحياتنا للشرطة. مثل ما جاي تشاهدون راح يصعدوه بالحافلة، هاي ال police van، شوفوا راح بيها. وكالعادة لعبة الشطرنج ال chess موجودة أيضا بالشارع وبلاش. يابا تحياتي لكم واحد واحد، فردا فردا، شوفوا نفر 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 نفر. كالعادة حبايب قلبي جيت آكل spring rolls من هذا المكان التايلندي. حاليا هذولا 4 spring rolls، طبعا داخلهم افوكادو، carrot و cucumber يعني خيار، جزر، وايضا الافوكادو، وبيها ايضا سمسم، تعرفون السسمة يعني. فهسه راح ابلش اكل. What's up man؟ هذا واحد مشهور جاي ناخذون وياه صور. CEO of Twitch. هذا ال CEO مال Twitch، خلينا نصادقه. wait wait، خلينا نحكي وياه. فمثل ما شفتوا قبل شوية قابلته لل CEO الشركة Twitch، كلش كان طبيعي وبسيط ولبسه عادي. حكى وياي واخذت الانستغرام مالته، ضفته وهاي. باعوا لي هذا لابس تي شيرت مال Vice City. يلا يلا اعزف، go ahead play. Wow، Bro, Fatty, look, Fatty, Fatty. Wow. Yo, you famous out هاي شلون تعرفوني؟ ها؟ I mean, how do they know me? Because you famous, nigga. هذا كلش مشهور دوكيتس، يسوي outfits وايضا شفقات، راح ينطيني وحده. He's gonna give me one for free. Man, 444 Fifth Ave, man. We the hottest shop in America, man. Come through, man. Thank you, buddy. Man. I got you, I'll bro. claim one. Yeah, lace you up. Yep. معقولي هذني البنات لابسين هذا ال outfit كلش حلو. ويلي، هنا اكو line سرع على هذا المكان، من هنا اكو line على ذاك المكان. Wow، الدنيا مشتعلة شباب. حبايب قلبي اجيت يم اولالا حتى اخذ لي الكريب واشرب ماتشا. كمل لكم ال vlog، شوفوا ال vibes والمصورين وكل ال influencer وهاي الماتشا الزينة. الاجواء بدت تحمى والعالم كلها طالعه، وشوفوا الاناره والسيارات والعالم بشرية مرتاحة. الدنيا مشتعلة شباب، فضيحة. فترة الفضيحة. الدنيا مشتعلة شباب. فضيحة، فترة الفضيحة. الشباب الطيبة، شباب الكاهون. احلى واحد والله. حبيبي. شباب شوفوا هذا المدمن كم كاميرا حاط، باعوا كم كاميرا. wow، هذا ايش قد مسوي كاميرات. wow، باع ايش قد عنده كاميرات و channel ات. He's channeling. ما بالتليفون. قمض التليفون من الولد. And they're laughing. يقول فرحتهم جاي يضحكون وحبوني شباب. That's unbelievable. Nice to meet you. We're gonna see each other. Yeah, yes. Again. Thank you, buddy. هذا كاش همين هنا مشهور حبايب قلبي. كل المشاهير جايين هنا شباب. I love that shit. قبوا عليه. One time, one time. شباب لقيت تليفون Find my iPhone alert وما اعرف شنو الموضوع. على السيارة كان فشي غريب حبايب. هاي الشغلات غريبة تصير ب downtown. هسه انا راح احاول اتصل عليهم حتى اقدر ارجع التليفون. وهذا هو صاحب التليفون موصي على اوبر وانا لقيته وهسه تورطت، لازم ما اعرف شو اسوي هسه guys. شنو تقولون اسويه؟ علقولي. I can hear you. Okay, so I just found this phone on top of the car. Who's belong to? My husband. Oh, your husband? هاي مال رجلها شباب تليفون. Okay. So how can I reach out to your husband? Oh, don't go you can have his phone. Wow. What's her name? Her name is Nina. Oh, هاي مشهورة مشهورة. هاي كلش مشهورة شباب، اسمها نينا. هجموا على نينا. شباب 2400 جاي يتابعوها. ما اعرف شنو صار بالضبط، بس جو الشرطة وال heat اشتغل على هذول الشباب. يمكن راح يسوي لهم سبراي. ويلي بس باعوا لي السيارة، الابواب لونها شكل والسيارة شكل لونها، ما شاء الله. هنا الشباب والبنات واقفين، صارت عركة. لا صار الله العالم. شوف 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 شوف، اكو شيء صار، اكو شيء صار قوي. كالعادة الشرطة منتشرين والدنيا محترقة، ما اعرف عركات وهوسة، العالم بكل مكان مطشرة شباب. هذول والله خبصونا بال hot dog و hot dog. The next day. شوفوا هاي الكروز، الباخرة او السفينة الكبيرة تتنقل حول العالم، وشوفوا المنظر. downtown حلوة اليوم لانه الجو كلش حلو sunny ما شاء الله. صار حوالي 25 minutes 30 minutes. Thanks, man. Oh, damn. What's up? How Thank are you you? so much, man. Yeah, I found it. Yeah, I went to the bathroom and when I went back, it wasn't there. I was like, what the hell? واخيرا تمت العملية بنجاح. وشوفوا لي هاي ال cruise ship الثانية، طلعوا اكو اثنين. والله صدمني. هسه ما صار قبل 30 ثانية اجتني notification الاشعار حول لي $100. أنا طبعا ما ردت منه فلوس، والله العظيم ما طلبت منه، لأن أنا أحب أسوي زينية. طبعا رسلت له هذه الرسالة مثل ما جاي تشوفون. Oh my God, it didn't have to, brother. I just want to thank you for sending me that $100. I really appreciate it. I wasn't expected. I was just glad to get your phone back to you safely. Wishing you and your wife safe travels. And if you ever need a ride, help, I'm in the area. I can. حتى هي دزت لي باعوا خطية، يعني كلش ناس طيبين وساعدتهم في انقاذ هذا التليفون، وهو حول لي هاي 100. كنت اني جدا يعني مستغرب وفاجئني بصراحة. شوف حتى مرته ايش قد حلو جاي تشكرني وتقول لي الله يحفظك، وايضا ماكو هواية ناس مثلك بهذا العالم يساعدوك، واحنا نطالبك يعني نعطيك فلوس او اي شيء، او يعني big time، وتريد تجي لميامي let us know, we'll take you out، ونطلعك ونوديك. ايش قد حلو. وحتى ريتشارد صاحب التليفون دز لي قال لي no worries، اني definitely went above and beyond، يعني كلش متشكرني ومتفاجئ انه اني همينه ايضا. انطيته تليفونه من لقيته، لانه مو هواية عالم يسوون هذا الشيء. شوفوا احنا هنا زوار، وكعراقيين عاداتنا ماخذيها ويانا، فلازم نعلم العالم يسوون شيء حلو وايضا جيد حتى يرجع لك جيد. فاتمنى تعلمتوا من هذا البونوس اللي وريتكم اياه. هاي ملخص قليل عن حياتي، احنا دائما اني اسوي هاي الشغلات. شوفوا لي ذول ال streamers مسوين live وباش لابسين، ولا تقول باتمان باتمان. هذا هم streamer اجى، ونفس البنات هنا رجعوا. والى هنا انتهت فقرة البونوس، هاي ال extra اللي شفتوها المقاطع. ان شاء الله ارجع لكم بال vlog القادم، الى اللقاء.